ما بكي شيء. الولاد لبسوني. الولاد لبسوني. صار وقت الولاد، صار وقت 3 ايام مع الولاد. المحلات اللي شفتوهم، الناس اللي تعرفتوا عليهم، العالم اللي برمنا لعندهم، هلا صار وقت 3 ايام مع الولاد. ببلش اليوم بعد الظهر لان كنا عم نصور بالنهار، من هون رح نمشي ونقضي 3 ايام. ببلشوا هلا 2 جاست هاوسز وكثير اكتشافات حلوه. نال الولاد مش بس هيك، اكيد براوني هو والاغراض. نحن جاهزين نبلش المشوار. رح نبلش مشوارنا اول شغله ببشعله، رح نقضي الليله. من بشعله رح نرجع ننزل على تحوم، من تحوم رح نكفي على تنورين، وبيناتهم اكيد شو رح نكتشف على الطريق. الاولاد كثير محمسين، براوني كمان. مشوار هلا ببلش. خلينا بلا عشاء. انا ايه بقول بلا عشاء، هيك بننام خفاف. حرقصني وقلت لهم بلا عشاء، بس انه جاعوا الاولاد. قبل ما نوصل لفوق وقفنا على الطريق على لقمه طيبه عرفتكم عليها قبل، اسمه انكل اشو. بوقتها ما قدرنا نتعرف عليه لانه كان واقع وكان بعده ظاهر المستشفى. اليوم اجى خصيصا من البيت، عم بيعرض شغله كتير بتشرفني تعرفكم على انكل اشو الاساسي والعائله اكيد، وشو بيعملوا سندويشات قديمه تقليديه، كونفورت فود. ريدي؟ ريدي. نحن بننزل وهن بيبقوا بالسياره. حماس. شو بدي خبرك، كنت بالسيب الاحمر، كان عندي كرفان حاطه على البحر، وشاءت الظروف احداث مع احداث اللبنانيه بال 89 مش بدي اعمل شيء. قال امي يلا تنحضر مفتاح اعمال كرفان سناكو مثلا. فتنا وسمينا انكل اشو، عملنا كرفان وصورته ما بعرف اذا فرجيكم عليها ابني موجوده، وعملنا رخصه بلديه وبلشنا بالمصلحه وكملنا المسيره وتجوزنا وجبنا اولاد. ومن وراء المصلحه ولقمتنا الطيبه عبا انه عملنا هالعائله الكريمه وكتر خير ربنا، هي باراده ربنا وبتعبنا اكيد. اخذنا حل هون بال 2015 وكتر خير الله. وبعدنا بالبيت الشغل كل شيء تحضير، المايو، الثوم، لحمه البرجر، كل شيء بالبيت تحضير، ما في غير اكيد مثلا كريسبي بنجيب من السوق. بنستعمل افضل انواع، يعني اللي بده يجي بيجي يشرفنا ويشوف يعني نوعيه البضاعه وبيسال عنا بالسوق، ان كان جبنه وغيره وسلامي وكل هالاخبار. ودخيل اسم رب كتر خيره. وهلا الشباب استلم ابني وهو هيك عم بمشي السوق، وبعدنا نحن بالبيت انا ومرتي وهالاخبار وكتر خير الله. وبفضلكم انتم يعني الزبائن الكرام، انتم اللي حبيتوا لقمتنا، انتم بدكم تعطوا رايكم فينا، مش نحن نعطي راينا بحالنا. انشهرتوا بشيء انا ما كثير فيني اكله، هو التومات. تومات كل شيء بينعمل بالبيت، صح. يعني مثل ما بيطعموكم بتطعموا الناس، مثل ما احنا تطلب بناكل مطبخكم، بيك امك انت. واللي بيجي لهون حتى لو هو سناك برات بيبسي، بس هو بيت، اكل بيت، كومفورت فود تبع البيت. صح. هلا طعم التوم لكل الناس، حصه الكم. نحن شو رح ناكل عندك؟ رح نعمل لك سبيشال بيكن برجر. هي هيدي البرجر مع البيكن والتشيدر والباربيكيو بتجي بالصاب سبيشال. وفينا نعمل لك سبيشال تشيز برجر بتجي شوي يعني ليبانيز برجر مع هامان تشيز، وهيك كمان بنعملها بالصاب اذا بدك. بدي دوقك اليوم اللي انزل سندويشة انا عم جربها وكثير طيبه. هي ساب اكس ساب، كيف شو بنسميها؟ هي بيض مع بيكن وتشيز بخبز السبمارين، بيجي فيها نعناع اخضر واكيد ما بتحب انت، عرفت كيف؟ يعني والسمنه وهيك شيء طيب. ذا اول داي بريكفاست سوب. يلا اشتغلوا انتم ببعضكم، انا زاني طلعوني برا. ما فيك تاكل هون، هون ما فيك تاكل. اقعد على التروتوار وطلع على الناس. بيت ما في دهون، هيدا كله شغل بيت، يعني مش لحمه خضراء 100%. بس هيك ما بينزل منه، بيطلع على حجمه وعلى السمكه. نحن بنفضل الخبز لانه في عالم اجمالا بيجيبوا صمونه بس بحطوها هيك بس مشان تسميكي. نحن بدك طعميه حشوه للزبون، بدك طعميه ياكل اللي هو طالبه، مش ياكل خبز وياكل عجين بقى. ونحن
هيدي وهي اسمها غواصه اساسا السبمارين، يعني بدها تسيح فيها مأكولات مش عجين، يعني نحن بنفضيها هيك تنعبيها دجاج، نعبيها سجق، نعبيها الاشياء اللي لازم تتعبى فيها، مش نعطيها حشيش. ونحن عندنا كمان في سيستم انه كل سندويشاتنا بنفضل نحن ما بنحط بطاطا في السندويشات العربي. الزبون اللي بده ياكل بطاطا ياكل تيستطعم بالاكل اللي عم ياكله، ما بدنا نحط له حشوه الفاضيه وما يستطعم بالاشياء المنيحه، يعني مثلا ان كان سجق، ان كان قصبة دجاج، ان كان طاووق، كل هالاخبار. يعني شفت نحن كيف بنفضيها سبيشال تشيز برجر وسبيشال بيكن برجر، وعم نعمل كريسبي. هلا عم نبلش بالكريسبي. هيدي الكريسبي بدها المايونيز، بنحط كاتشب خفيف، خردل، ونحط الخس، ونرجع بنحط الكريسبي، واخر شيء كل شيء هلا بعدين بفرجيكم بشو بننهي، باي جبنه وشو نوع الجبنه وكل هالخبريات. البطاطا ذكرتني تبع البحر ايام زمان، كان بعدنا اصل كرتون علبه كرتون، وهيدا الكاتشب الطري اللي كثير رفيع. بالشكل وكريسبي تشيكن جود ستارت. سبيشال تشيز برجر، كريسبي ساب، سبيشال بيكن برجر. قديش حاطين له علامه؟ 10 والله. بحب كثير كيف بفضي الخبزه من جوا، بعدين برجع بحمصها بفوتها على الفرن بتصير بتقرش من برا. بتحسوا المكونات كونفورت فود تبع طفولتنا بنعلمه لاولادنا. هيدي اخر وحده نازله على المنيو هلا عن جديد، تخيلوا سميناها سوا ذا اول داي بريكفاست ساندويتش. ليش؟ لانه فيها بيض، فيها جبنه، فيها نعنع، فيها شيء بيطلع على بالكم تاكلوه على التربيه وفيكم تاكلوه كل النهار. شكلها حلو لا؟ خبزه طريه منا محمصه. يلا بابا عبالك دوق. في النعناعيش وبتعطيها احساس حلو. المايونيز قشطة الكريبيسه، واو طعم جديد لإلي كثير. جبنه، جامبون، بيض، سوبر. شي مهم ها؟ قريبين ها؟ كثير حبيتها، كثير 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 حبيتها. هاي بتربح، هاي بتربح 11/10. بنخبر دائما الاولاد عن سندويشات الطفوله، هول اللي كنا ناكلهم ايام كنا بعدنا بالملجأ وبالحرب، يعني ايام تنذكر وما تنعاد. مزبوط. وهلا بيرجعوا بدقون هن، وهن بكره بعد 20 سنه بيرجعوا بيقولوا هول السندويشات لاهلنا كانوا ياخذونا عليهم. وبيعطونا رأيهم وبيشوفوا اذا بعدنا تاريخنا من قديم وجاه وبزيتوا ولا لا. 100%. الخبزه صارت بتفضيها روعه، البرجر هي اللحمه تبع الضيعه يعني كنا ناكلها نحن وصغار، والخضره والمايونيز عن جد فعلا. واخر وحده اللي انت اخترعتها فيني اقول لك اطيب وحده، فكره انك تحط نعنع وتاكلهم بالليل، فكره انك تحط كبيس مع البيض، هنيك هيدي اخر وحده ومنا محمصه طريه خبزتها بتربح. ننصح الكل يجي يدوقها، واكيد كل الباقي. ميرسي كثير على وقتك. بعرف بس تكون قاعد بالتخت حكيم زعبر حبيب قلبي. لا بعد بس برا بكره ما نزعبر انا وانطوني. مضبوط انا وياك رح نزعبر. يلا باي. هو هالكونتينر اللي موجود بنص الطبيعة وحده يمكن هو الطقس اللي بيعقد بعز الصيفية والحرارة عبالي قلبوا الجاكيت هلا، يمكن هو المنظر اللي رح تكتشفوه معي بكرة الصبح وراي
هو الحرش، هو الخضار، هو القعدة، هو the family gathering اللي كلنا مع بعضنا بعاد عن كل الدنيا، ويا ريت قدرنا نوصل قبل. اوضتين، وحدة، اثنين، صالون بالنص، مطبخ، حمام، وقعدة برا غير شكل. حتى وانا اكيد الاولاد كتير رح ينبسطوا بهيدي القعدة هون. شو حياتي؟ روعة روعة روعة. شو طبختي لنا الليلة؟ أنا في تنين، في برود، هوا، ما بتسمع حدا. هلا بطفيكن وبنام. تشيرز. ما كتير عملنا اشياء اليوم، بس بنقول لهم جود نايت، فاميلي تايم، بنلتقى بكره الصبح على الترويقه. Good morning, good morning, good morning. Sunrise. Good شمس. 6:15 بتقوموا نشيطين. اوكي براوني، ونهار جديد ببلش هلا. الترويقه بتوصلكم على بكره الصبح على الساعه 8 من عند ايفا. ايفا زرتها مره بحلقه كنا قاطعين من هون، كانت تحت الكنيسه وهلا نقلت صارت فوق. بتجيب الصينيه هي وجوزها، بجيبوا هيدي الصينيه، اللبنه، الجبنه، البندوره، كل شيء طازه من قلب الضيعه. ورجعت ذكرتني بهيدي المنقوشه اللي اخترعناها بوقتها سوا، اللي هي زعتر، جبنه. طلعوا عجينتها كيف عم بتخزق، عجينتها لايرز وحده فوق الثانيه، شوي محمصه من برا، مخمره بطريقه كتير حلوه من جوا. والحلو انه ما بتعلك، سوبر رائع. جايبت لنا كشك، جايبت لنا زعتر. طلعوا زعترات، العجينه اللي هيك سمرة شوي، شكلها عجينه بلديه. طعمة ما بتطلع الا بالضيعه اللبنانيه. سبانخ. احنا هيدا البروجكت اسمه ذا درام بشعلة. بلش معنا من وراء
الابسايكلينج تبع الكونتينرز. هو الكونسبت سيلف تشيك ان سيلف تشيك اوت، يعني بس توصل نحن بنبعث لك كود الخزنه اللي فيها المفتاح، بتفوت انت بتعمل التشيك ان تبعك، بتقضي نهارك هون. فيك تعمل هايكينج، فيك تعمل تتغدى، فيك في عنا هون لوكيشن للباربيكيو، فيك تعمل انت الجاذرينج تبعك هون. اهلا وسهلا فيك انطوني ببشعلي. التقينا من 4 سنين بفرنة تحت البيت، كنت جاي تصور زيتونات بشعلي وقتها. وجيت لعندي زرتني وتروقنا سوا وعملنا صاروخ انطوني. صرت على مدخل الضيعة قبل دوما اسمه صليب بشعلي، حتى تمثال مرشربل تحت قلب يسوع. بلدة واجا راس البندورة البلدي. شو هالريحة هيدي؟ حبتين بندورة غير شكل، في مناقيش جبنة بيلبق للبندورة وهيدي وحدة منهم. عن جد بندورة جبلية وطعمتها مثل كأنها مملحة ناتشرلي، مثل كأنها مملحة بالطبيعة. واو شو هالإحساس هيدا؟ هيدي مثل التوم على ساندويش الشاورما دجاج بالآخر. هول الزيتونات من أقدم زيتونات العالم. في ناس بتقول 4000 سنة، في ناس بتقول 2000 سنة. دراسات برهنت أنه 2000 وشوي، يعني عم نحكي من أيام المسيح، بس في عالم بتقول أكثر من 4000 سنة. حجمهم كتير كبير، من أكثر الزيتونات اللي فالشين تقريبا. إذا بنطلع على كعبة عم نحكي ب5 6 7 أمتار من محلات، فاضي من جوا، لأنه أساسا هو الزيتونة الخشب النصاني هو بيموت وبيضل الغذاء تبعها على الأطراف، فبتصير توسع بيدوب من النص وبترجع بتكبر. بتخيلوا بهالقدم بهالعتق بهالضخامة هول الزيتونات بعضهم بيعطوا زيتون، وبعدهم كل سنة بيطلعوا منهم كم تنكة. الوقف البلدية والعالم المسؤولين عنهم بيهتموا فيهم وبيبيعوهم. اسمي إلهام الجردي، 17 سنة. بعمل بيض بقوارما، لبنة، كشك، جبنة، زعتر، خبز مع صحن لبنة بقر، بنتي طحين وملح ومي وخميرة بس. هيدا برادي.
مرتب. اكيد اذا مش مرتب كيف بدها العالم تاكل عندي؟ بعطيهم عنوان بقول لهم توصلوا على المدفون، بتطلعوا حد حاجز الجيش، بتقدموا في كنيسة مرنهرة بساحة سمار جبال، بتقربوا شوي شي 200 متر بتصوروا عند ام نصيف في سيدة بشوات. ليك عجنتي. بدي طعميكم بيض بقورمة وبيض عيون وكشك وصحن لبنة مع خضرة وخبز عصاج. القوارمة من وين؟ أنا بعملها. كيف بيعملوا قوارمة طيبة؟ بجيبوا دهنة الغنم الخروف اللية، بيفرموها ناعم ناعم، بجيبوا مقابيلة مثلا اللية بتطلع 4 كيلو، بجيبوا مقابيلة 3 كيلو لحمة بقر هبرة، وبملحوها وبحطوها على النار، بحطوا لها ورقة غار، بحطوا لها عود قرفة وبيغلوها، بضلوا يغلوها تصير تعمل خش بالطنجرة معناتها استوت. مثل ما بطعمي ولادي بياكلوا العنب. لبنة وبيض، أطيب كومبينيشن، ما تروحوه، بدها ما ندور أي حدا. ما بقت ساعة. هاي قوارمات، خبزتها شو مهمة. وين مخبيها الست؟ صار لها 17 سنة هون، كم مرة بنقطع هالطريق، طالع نازل ولا مرة فكرنا نوقف هون. شو هالست العظيمة، من البراد المرتب، من اللبنة اللي هي بتعملها، من البيض، من الشغل بتقنية، بفن، برواق، من الشغف، من النفس. واللبنة قاسية بلا مي، حموضتها حلوة خفيفة، وخيار بلدية. جبنة شرعية، جبنة مبينة عظيمة. برشانة. شو هالعجينة، شو هالنوعية الجبنة الروعة، ما بتمغط، ما بتلزق، منا مالحة، منا تشيب كواليتي بروسيس تشيز. واو، بتبلش بريحة الزعتر. واو، اوف، كانوا مقطوفين هلا بارفان يعني، ما بعرف اذا مقطفين شي تاني معهم، يمكن من اكتر اقوى الزعتر اللي شامم ريحته هالقوية. العجينة لانه فيها زيت بتضلها طرية ما بتتحمص. نرجع على زيت اللبنة العظيم مثل ما شايفين بالقطعة مثل الخبزة. phenomenal. I have a new top 10. عنا بطل جديدة، فظيع الزعتر. عنا كودكار جديد. طعمته زعتر. طعمته هالقد زعتر. بسيطة الديسكريبسيون، طعمته زعتر. هيدي قوارمة لايت بتجي مع كل حبة لية أكبر من تاني، لأنه في لية هون بتبلش ترجع العجينة تتحمص شوي، تخلطها مع لبنة، رح نطويها هيك ونحس بقرشتها. واو،
لبنه مش محمضه، القوارمات ما بيعلكوا، الخبزه شربانه كل الليه وبلشت تتحمص. واو. المهم وين كنت مخبيه كل هالسنين؟ كنت مخبيه والله العظيم. شو هاللقمه؟ انا اكل منقيش بس هاي شو؟ صحتين لك شو هالنفس اللي عندك اياه؟ لك صحتين يا هلا. عجينتك روعه، لبنتك عظيمه، قوارماتك بخوات من اطيب زعتر اكله بحياتي. ريتو الف صحتين. وانت وهالضحكه هاي شو يا الست؟ رب خلي لي. بدك تشوفيني كثير لو رايح؟ ايه اكيد. كثير بدك تشوفيني، اهلا وسهلا كثير فيك. كثير كثير يعني. اهلا وسهلا فيك واللي بيجوا معك. بطلة، يا هلا. ست الستات، منقوشتها روعه، كل شيء اكلته هون، لك حتى خيارتك غير طعمه. ولك صحتين صحتين. بتعقد. حياتي بس هيدي فيها قبضة، خديها يمكن. ايه طيب اوكي اذا وانا بدك. باخذ تاني وحدة هيك مجمعهم مع بعضهم. تشربي صحتك. ميرسي. حتى قهوتها فيها نفس. طلعوا ايديا شو فيهم بركة، طلع. لك الله يخلي لك اياهم، بتضلك بالصحة. ميرسي لك بتعقدي. غرمت فيكي. ما تفهميني غلط. ما انغلبت فيكم. يا الله. بعدين بونجور. ريحة كثير حلوة، شو عامل؟ شوية بيض زيت زيتون هيك عم نتسلى، شوية بليلة عم نلعب نسبح نحل فولات. غادي دورة من البترون، بعدنا فول وحمص مستمرون إذا الله راد. آخر مرة التقيت فيك بالغلط بالكرنفال تحت بالفستيفال، خدت فكرة وأعطيتنا العلامة، أعطيتنا النتيجة تبعك، وبعدنا نفس الشيء كل يوم الوعي بكير بننزل نقعد نحلب الفولات والحمصات، نقعد على الريق، بنظبط سيستم شوي تيطلع النكهة الطيبة، نعطيها النفس الحلو. كل يوم عندنا ترويع يا هون يا غير مطرح. يا هون يا غير مطرح مطرح طيب واضح بس القربة وكنعان تفضل لا تكتر لنا البيضات قبل ما تفضل ما نحن كل ما يمرق حدا على الطريق بنقول له تحول تفضل هي على البترول عنده بليلة مع خضرة، حمصاته مسلوقين مزبوط، ما بتحسوا بالقشرة، منن قاسيين، بحط لكم معها خضرة فيها توم بصل إذا بدكم، شوية حار، شوية بندورة، زيتاته رائعين، زيت مش زعبر زيت. كثير ممين، بتحس ما بعرف كيف بدي اقول لك اياها، بس انا بتحس بطعمة بحر البترون، ملحين. عشان حالي عم تمشي هون. شوف الكومبليمون الزيتونات. شو الزيتونات عظيمين. عم نعمل لك دعاية ببلاش عشتك اليوم كلنا زيتون لانه صار له شي سنه مش لا ما فين هلا ما فيش اساسا خلص اف فولات حبة حد التاني مع قشرتهم، بس ما بتحسوا بالقشرة. خلطوا حموضة، زيت زيتون. لا فاجأني كتير. خبركم اياها مثل ما هي، انا من سنتين لليوم محسن 180 درجة 4 مرات. واو بطل، بفش الخلق، ما عم بيوقف. دواء من بعضنا يعني. ما توقف نزال فيهم شيل. تبارك الله في يومنا كل حين تفضلوا بسم الله الرحمن الرحيم تفضلوا. وين جاي؟ قلت لي جاي من الكرايب، هونيك في بحر كمان. ايه بس مش احلى من بحر البترون يا حبيبي ولا شعب البترون. حلو. ما تروقنا شيء اليوم، عم طلعوا فيه هيك صار في خبز وملح بيناتنا. فول وحمص.
حبيب قلبي أنا اسمي طوني جعجع. أنا من سكان البترون من أكثر من 47 سنة، وعم نعمل تور بالبترون. هذا السوق تبع البترون. براوني كم مرة صرت جاي لهون بس أول مرة مع العائلة، إلا غير طعمة، إلا غير إحساس. يلا خدوا عيالكم وطلعوا فرجون. بترون بالنهار قبل العجقة والضجة والسهر، بالليل أهلا وسهلا يعني، بس بالنهار طقس حلو، الهوايات حلوين، حتى براوني مبسوط. بونجور، هاي أنطوني، أهلا وسهلا فيك بكازات هوم. هلا نحن هون هلا على السان رايز اريا، هيدي كومن، وفي عنا سانسيت اريا كمان على فوق. في عنا هون كمان الكومن جاردن. نحن من أول ما جيت أول مرة لهلا كثير صرنا تقدمنا وكثير تغير بالجاست هاوس. هلا هون زدنا بار تقريبا بيفتح على الساعة 5 بس تروح شوي الشمس. صار عنا كمان واين بار للشتاء إذا شفتوا، تو بروموت كل شي بترون واين. زدنا كمان 2 بول.
برايفت، وفي اكيد الكومن بول والكومن جاكوزي. في عنا 9 اوض بكازا دي تخوم، وفي عنا هلا 2 نيو ابارتمنتس كمان عم بيكونوا 1 minute walking من المين هاوس. هلا الاوض مقسمين على كذا كاتيجوري. في اوض العقد اللي هن موجودين ببيت عمره 230 سنه واكيد مرممين. في عنا اوض معهم برايفت بالكوني. في عنا 3 اوض عندهم برايفت جاكوزي كل وحده منهم، وفي اورو عندها 2، عندها البرايفت بول والبرايفت جاكوزي. وفي عنا اوضه مع برايفت جاردن سي فيو وعندها برايفت بول كمان. هوايات اليوم بتعقد. عندهم مطبخ فيهم يستقبلوكم جروبات صغار 6 7 10 اشخاص، او اذا كنتوا قاعدين هون فيكم تطلبوا على الاوضه او تتغدوا عندهم او تتعشوا عندهم. هلا كنت عم بسال مين عمل كونسلتنسي، فريد شهاب شيف صديق كتير وبودي له كل التحيه لانه عن جد اكله روعه. جمعه الماضي كنت عم باكل بحدا عند حدا بالكوره، وساعة خلصت الفيديو وصل لي مساج انه انا كنت عامل اكل وكثير انبسطت. فاليوم هون من 3 سنين لليوم تطور الابديتس، من ايام اللي ما كان في اكل، كان في بس هيك ترويقه يجيبوها من برا، صار في اكل ومش حيالله اكل كثير طيب. الباستا الدنتي مزبوطه، زوكيني او السوستومات، السلادات بالاول فيري ريفريشنج، حامض، البلساميك وكل شيء بيناتهم، الفريت المقصوصين على الايد كثير صغار، الفرايد تشيكن وغيرهم. وبعدنا بالاول ناطر الترويقه الصبح لانه حاسس انه ترويقه الصبح رح تكون شيء غير شكل. يلا تشيك ان بالاوض نفرجيكم اياهم، نرتاح شوي من بعد ليله بالطبيعه امبارح، ومنبلش برمتنا بالبترون. في عنا عشوان اليوم، يب بس 2. الأوض كتير حلوين مرتبين. سألوني الولاد هيدا كم نجمة؟ قلت لهم ما في نجوم لأنه جاست هاوس، بس فيني أقول لكم إنه في يكون عنده 5 نجوم. الديتيلز حلوين، التفاصيل حلوين، الشراشف، الامانيتيز، الحمام، ريحة الأوض، الاي سي، المنظر، الخضار، بيوتيفل. برافو، فيري جود جوب. كازا تحوم سوبر ريكومندد. حقيقة ما عم بفهم شو عملنا معهم. ما بعرف، قطني من 10 دقايق قال لي عنا موعد 5:30 بالباترون، قلت له بعدها 4، قال لي لا بس ما رح ادخل هالوقت الفراغ لانه الاولاد رح يزهقوا. قلت له بس يا قطني الاولاد تعبانين ليكن نتيجة. حيث ليش بنتعب وقت ما كانت كل شيء بلشنا الساعة 7 ايه. وطلعنا على بشعلة وبرمنا نزلنا على البترون وعملنا التور ورجعنا انه عادي. 7 كنا قصب اجرينا عم نعمل هاي. طيب ايه ونمنا 2 شو يعني شو بصير؟ لا ماشي. طيب
ليك والكلب وين؟ كمان هو استوى؟ ويلكم تفضل. Welcome to Jesse Juice. This concept has been going on من 1957. It's a family business. ستي وجدي كانوا يعملوا lemonade. The real Patron lemonade. So كفيت ل 1991 وقت اللي بيي بلش يعمل cocktails. It became a destination بالشمال وكل العالم تجي. And then we came in. أنا وجيسي ومدامتي وقرايبيني. It's a family business full of passion, hard work. We give it our all. Cocktails, fruits, fruit cups, smoothies, Patron lemonade. We call it Patronada, by the way. Ice cream, crepes, waffles, and the famous sushi crepes that we created in Jesse Juice, and it went viral throughout the world. تركين المكانات سايبين يعني منجرب. بعرف انه بيحطوا شوي من هاي يلي هي الليمونادة الأساسية وشوي من هاي عليها يلي فيها تلج. لازم زيتون ما بعرف. اوف شو قوية يا بابي، كثير قوية. ليمونادة مثل ما لازم، حامض على الزنعين، سكراتها كثير خفيف، سوبر ريفريشنج. اكيد ما بدك ايه؟ كثير كثير طيبة. صار لهم هون 1991. طب يلا نص واحدة منيح، انا برجع بعد شاف فريز افوكادو قشطة وستوب، ما حطيت السكر، والفواكه كرانشي وستوب. اكيد ما بدي ابدا ابدا اصل السكر بدي يا ريت تطلع فيه بس ما تطلع بالمختار. هيدي بتحكي عن حالها، هيدي قصة كتير كبيرة. هي حياتي، هاي شغلة رح دوقك هاي. هاي قصة. دوق زيتها. في ناس بتخترع والباقي بيتقلد، وبالاخر في شغف وفي حب وفي طريقة وفي تفاصيل كثير. الناس اللي بتعرف ترجع تتقلدهم. اول شيء ببلش بالكريب اللي ما بتلبد، منا سميك، منا معجنه، منا معلكه. فيها سكر اكيد، فيها نوتيلا اكيد، فيها عشقه اكيد، بس معموله بطريقه هيك كثير سلسه ولذيذه بتعبي التب. سالت جوا 50 حبه كم شخص بياكلها؟ قالوا لي يعني شي 5. بعتقد بتتركوني وحده بروح فيها. سويت اند سولتي.
شو كتير طيب. اكيد ما بدكم ايه؟ هذا الفرن الحطب اللي بنعمل فيه اكثرية الاشياء. المنيو تبعنا كلها بتعتمد على هذا الفرن اللي بيفوت فيها البول بورك الصبح، بيطلع من قبل شوي طلع، وبس بدنا نبلش سيرفيس الشغل تبعنا ما بنستعمل فحم. نجي هون بنعمل كالزون بالبول بورك اللي عندنا بالسموك. بولد بورك برجر. شو ضربت عينك دغري. خليني ارجع اخبركم عن سامو اللي بيستحي شوي من الكاميرا. سامو اللي تلفين قد ما تعبان لدرجه صار له 3 جماع نايم بالمحل ومنه راجع على البيت، عم بحط حجره حد حجره، خشبه حد خشبه، عم بيعمل شغل كتير حلو. هذا الزلمه اللي صار له سنين بده يفتح وكوفيد والله ما كتير يعني وفقه، بس انه ما ثاقبته الامور واجا حدا سرق الاغراض وسكر وتسكير، واذ ما استسلم ابدا. كان بده يفل على امريكا وما فل على امريكا، بقي هون تيعمل لكم شيء روعه. بيعمل بولد بورك، بياخذ لعب، بيعمل سموكت تشيكن بيوتيفل، بيعمل ساندويتشز، اخدين شغل، فن، حب، محبه، وقت. هيدا الزلمه كتير مبسوط انه فتح على طريق قدام مع هيدا الفيو سانسيت. This is good food. خبزة بانقوليه كتير حلوة، شوية سويتنس كتير لذيذة، باربيكيو صوص مثل ما لازم، عندما بتجي هيدي اللحمة اللي بتدوب مثل الزبدة. اوف، سموكينج، سويتنس، خشب، رائع رائع. اسمه فري على جوجل مابس، باربيكيو اند جريل. تعوا وقفوا حد سامو ودعموه، غير انه اكيد طيبين، بيستاهل لانه عاطيكم امريكان كونسبت باجواء كتير حلوه مثل ما شايفين الهوايات والبحر. You're transported to Texas in a bite. بطاطا قص ايد مع قشرتهم، طراوة احساس بطاطا البيت. هاي البطاطا تبع ايام زمان بعد المدرسة نهار الجمعة، يمكن اختك بدها.
يمكن امك بدها. شو بقول لهم هلا؟ يعني ما عرفت اذا انا سافرت على ايطاليا او سافرت على امريكا لدرجه طيب انه كل الزرائد اجوا قربوا ياكلوا معي، يعني مش معقول. عم نحكي عن بولد بورك مطبوخ لساعات طويله مع توميتو صوص بريميوم كواليتي مع عجينه مش معقول قديش مهمه. اشتغلها طبخها قرشت مرتاحه. كل هاللحمه اللي شايفينها هون مع جبنه لجوا مع بيبروني outstanding لحمة بولد بورك مطبوخة مخلوطة مع توميتو صوص بقلب بيتزا كالزوني بتعبي الراس. بيجيلها من فرنسا مش بس من بيروت. نحن وين؟ فري ضروري تعالوا وقفوا معه تطبخوا معنا معه بعد بيضاين قد ما انه تعبان بس بيستاهل كل خير. وهول على السيجنتشر. شكلها شو حلو. قاعدة على رواق عم تعمل برونزاج، حاطة كريم سولير، بتفرط بلا شي، قاعدة بالسموكر ما بعرف كم ساعة. ما طعمة حقين على تمي. طيب C'est beaucoup plus bien. Back. ديليشيس. طب هيدي الدجاج اللي مش اكلها بحياتك اللي رح تحرق لك تمك يلي مدخنها. واو. اوف شو مهمة. كتير طيبين. حتى قال لي دوق حمصاته، فينا اكل حمصاته كتير طيبين. لا هون بنجي بنحس حالنا نوزانسات لي غولوا استريكس اوبيليكس، بنقعد بايدينا بننبسط نتسلى نشرب عين نبيد ننبسط بالسانسات وبنروح نبصوا بجبينه بنقول له برافو على الشغل الحلو. عنا عشا بعد. واو. يميت أهلا وسهلا ببيتك. قلبي هالقد كبير. وأنا مبسوط فيك اليوم. قديش بتحبني تيجيب لي العيلة كلها اليوم نتعشى عندي. ويلكم. بحبك وبعرف انه اكلاتك طيبين وبحب اكلاتك. بجيب لك مش بس العيلة، بجيب لك الكلب كمان. مش حيلا. نحن وين؟ نحن بقمر الدار بجيران البترون على طريق الإديسين، على طريق انت وطالع على السرف او الحردينة. بتحاول تاكل عندي، تاكل اكل سوبر طيب، تاكل فوارغ، تاكل كراعين، عصافير، كل شيء. اكل بيت انا والماما والبابا، يعني مثل ما بالبيت تاكلوا طعم الناس. وفوارغ غير شكل، نظافين غير شكل، لونهم ابيض، نكهه غير شكل، وبدي اياك تدوق. يعني مين انت الحكم. من وقتها ما زرت هون ما بعرف دق قلبي وبقيت كل ما حدا يقول لي بدي اتغدى بهالمنطقه بقول له هون. كل ما نقطع من هون قول يلا لازم نقطع. كثير بيجيني ناس بيقولوا لي قمر الدار، بقول له قمر الدار انطوني. تفضل. يلا تفضل.
بلش خبركم عن عرقاتهم قديش مهمين وبلش احكي عن الاكل قديش مهم. خليني اخبركم عن العرقات، ما بيحرقوا الزعيم ابدا، فيري سويت، انجويبلي سويت. اول كيس ثاني كيس ما بتحسوا بتنبسطوا كتير. نحكي عن البطاطا مقصوصه ايد، هاند كات، وحده وحده، حمصاتهم سوبر كريمي. عندنا اكيد الخلطه الاساسيه السحريه يلي هي السمبوسك يلي مرفعين على الاطراف كرمل تقرش. سوبر ايه مثل الميلفاي من جوا، اكستريملي جوسي، لحمه مفرومه ناعم مش ناشفه. عم نحكي عن طاوله عن جد فيها نفس لا يفسر، يعني ساعة بتاكلوها بتحسوا اكلت حب، نفس واحساس. مش صاج ومش عربي، شي ان بتوين. خبز كتير غريب، بيشبه كتير الخبز تبع عبرين، هذا معمول بعبدلة وموجود بس هون. ريحته حلوة. جبنة لبنانية مش بلدية، اسمها جبنة لبنانية، بس بلبنان في منها. بلدية means nothing لأنه في يكون في موزة بلدية، هي اسمها جبنة لبنانية. وهيك وراس بندورة بلدي، واللحم النية غير شكل، كبة النية يلي ما بدها شي. ميرسي حياتي. لأنه ايه عن جد بيحرز مشوار، غدا عشاء أحد سبت. ما عندكم شي مش طيب؟ هون عنا فوارغ حبة صغيرة، صغار ومهضومين، ومش هول تبع اللي هالقد اللي لا، وحدة وحدة، صغار لذيذين مغسلين، ريحتهم عطر، رزاتهم مستويين مش ملزقين مش معجنين، حمصاتهم مستويين مزبوط. هل في ناس ما بتاكل فوارغ؟ كيف؟ ليش؟ شو عجبنا هذا الشيء؟ في كتير ناس بتسأل عن بدي اكل فوارغ بس بخاف برات البيت. ما فيك تخاف من فوارغ عملتهم مدام وجوزها، والولاد بحطوا لكم اياها مع ضحكه كتير كبيره على الطاوله. من الاخر حياتي ما استطعمت بعد. ايه ما انت صحتين حياتي. انه اذا هوت دوغ جاي من امريكا بكون سكسي اكثر يعني. راس نيفه، لسان، الخدود مع عصرة حامض، أطرى لحمة بالعالم. تيجي من هون اوه ماي جودنس، فكرت بس عندهم فوارغ. بيوتيفل ذا هول 9 ياردز. اكل الطفولة، اكل جدودنا، اكل تبع اللي كول يا ابني ما تخاف ونزال الكوش. هلا بلا النكش بس انه ماشي الحال. اكل صحي، هيك كانوا يقولوا جدودنا. واكل معمول كتير بحب وروعة. بيجي من بيروت كرمالهم، يستاهلوا. 10. تشيرز. تشيرز. بونجور. بونجور. بياكلوا عندي اول شيء البيض البلدي. شغلنا نحن. عندنا هون دجاج هيك صغير نقليهم بالفخاره. هلا ما برضى على نزلهم سخنين.
وبرضه يكون البيض بارد بفخارة. بياكلوا عندي اللبنة كمان بلدية شغلنا. الخيار والبندورة كله بنعمله فريش كل يوم الصبح، ما بنرضى أبدا يكون الفرنش أوريج كمان كل يوم الصبح بنعمله. الكرواسون نحن بنعمله، الباجيت نحن بنعمله. شو بعد عندك المربيات، عندنا مربى الفريز بنعمله نحن، عندنا مربى المشمش نحن بنعمله كله هون بالكازا. انت مسؤول عن الترويع؟ انا مسؤولة عن الترويع، بس مش بس الترويع، انا مسؤولة عن الترويع، مسؤولة تقريبا عن كل فيك تقول التنظيفات يعني بنخلص الترويع، مسؤولة عن المطبخ، فوت على الاوض، يعني انه صرنا نعرف هلا ايه انه يعني انا من 8 ل 4 الكل بعيد طنجوستين، عرفت كيف؟ واهلا وسهلا فيك. فهمنا اللعبه كلها، ليش الاوضه نظيفه وليش الاجواء حلوه وليش الترويقه غير شكل. واكيد الحمامات وكلهم طنط جوسلين هون هلا هي عمرها 25 بس بقت ولا طنط يعني. فهي مثلا عن الترويقه بتستقبلكم وتبلشوا نهاركم هيك. كانت النومه رائعه، الاي سي داير، الفيو بالليل جنون، الموسيقى بتلحقنا لاخر الليل. بعدين الاوضه، ضغط المي، الديتيلز، امانيتيز، الشامبوان، المناشف، التخت، الرياحه، المخديه، ولا غلطه عن جد ولا غلطه. حسينا حالنا سافرنا، رحنا على شي محل كتير هيك لوكجيريوس، رحنا على نيس او على الايطاليان كوست، بس كل هول وين؟ بتحوم بلبنان، كازا تحوم، والترويقه بتبلش. كل شخص بيقرر اي ساعه بده. هلا بتشوف ان كانت فرنسويه ان كانت لبنانيه، بتسفركم وبتاخدكم بالمربيات، باللبنه، بالبيض بالفخاره اللي بتيجي مسقسه ومعموله بزيت الزيتون. كتير حلوه تبليشه. ان خلصتوا فلين بتتروقوا، ان قضيتوا يومين ثلاثه بتوع الصبح ترويقه كتير حلو. الشمس، الهوايات، الرواق، صوت المي، بعدين بتسبحوا وبتكفوا. التقينا بناس امبارح عشيه كانوا قاعدين هون، فقالوا لي اوعى بكره الصبح ما تاكل هاي. مهلبيه مع الكوليه، يعني اخدين المربى وهيك مطريين على الوجه، شويه فستق، المزهر. واو، دريل ديل مهلبيه يعني. هي دواء. لا كتير طيبه، كتير طيبه، تبع البيت يعني يلي كانت ستك تعملها اياها. كتير طيبه. غريبه لانه بالعاده بحطوا مربى المشمش، مغيرينه وحاطين مربى الفراز. كم فور ذس. عم بعمل اطيب ليموناده بهالايام هيدي، لانه اليوم حامض ما فيه، وهيدا اطيب حامض انتاجي خلقوا التاريخ للليموناده البترونيه. والطريقه القديمه يلي بعملها وما حدا في يعملها الا انا، لانه اليوم الحامض كله استوى واهترى، ما بجيب حامض الا كله سوا تنقاي. انا الي بالسوق، انا وحده 57 سنه، بيي له تقريبا من سنه ال 35 بالسوق، وهو اللي هو الوحيد اللي باقي بعده بالسوق من القدم، وانا بالليموناده القديمه على الطريقه القديمه، مش لا فريسكو ولا نعنع ولا فودكا ولا بعرفش ايش. هيدي الليموناده الاصليه البترونيه، واللي بيعملها انا مستعد اتحدى مين ما كان يكون. بدها تكون ناعمه وبزبوزتها صغيره، قشرتها ناعمه، بتبقى فيها زوم كتير وبيبقى طيب القشر تبعها. الدكر بيبقى فيه محبحب، بيبقى قشرته سميكه، بتبقى ما فيها عصير كتير. بفضل الانتايه على الدكر لانه مفيد اكثر للليموناده. اطيب بوزه بالعالم مش اكل منها الا عند ايدي الريم. هاي البوزه القديمه تبع الدار. واو، كيف تيجي الطعم؟ كان كدشتها هلا عن الشجره؟ ما في وبعد المكنه القديمه هاي من سنه ال 77. هاي وقت بلشت انا بالبوزه
يعني شركه اليوم بدها تعمل لي تمثال لانه انا الوحيد اللي عندي هالمكنه. طب هات نشوف هون. يعني السر تبعها هي هلا بقول لك السر يا حوه الحامضه كلها بدك تشتغل فيها. ايه هلا السر. هلا شقفها شقف صغيره مش شقف كبيره لانه الحامض هلا بلش يسلو ويهتري شلشو. انا بشقفها شقف صغيره اذا كان فيها مهره كبه وهيدا هلا بصير اعصرها على ايدي مشان هالزيت تبعها هالبخار تبعها هذا يفوت بقلب السكر لانه هذا حامض وسكر. حبيت الفكره، هي ما كانت بيعملوا فيها طحين، ما كانت بيعملوا فيها خبز، بحطها بصير يلبدهم. حبيت كثير فكره. هلا هون السر هذيك اول معوس هذيك تبليشه حلو. هلا هذيك التبليشه وهلا السر هون لكم هيك مشان هالبخار بقلب اللي دائما هو السكر. هلا هيدا حامض وسكر ومي والحامض كله نظيف. بلش تطلع الريحه ما في وانت جيت لي بختي يعني مش ده عامل انت جيت لي يعني لا يعني على طول تعمل فيي هيك انه يعني انه الناس اللي بتبقى عندها ثقه بنفسها بتتركها هيك فجاه بدون مش معقول الا قبل 5 دقائق لانه حضر حالي. جيت لي هيك فجاه دغري فت على المعمل انتو الكاميرا. الليمونة هلا بدوقك اطيب ليموناده بالعالم. بالعالم موجود. انا ابني مره جاب لي من اليونان 10 حامضات قد شاري، جاب لي ولا احلى من هيك حامض. قمت جبت والله قلت له يا بي شو هالحمضات؟ قال لي بابا كنت عندي محاضره باليونان وجيت شفتهم عجبوني. قمت جبت 10 حامضات، جابت كان بتشيرين احسن حامض بالبترون كان بتشيرين. جبت 10 حامضات زنتهم بالميزان هن وهوديك قد بعضهم، حطيت لهم سكراتهم حطيت لهم ميتهم قد بعضهم. هوديك صاروا مي نحن ضلوا حامضين. اهم حامض بالعالم لبنان. طبيعه لبنان مش موجوده بالعالم كله. الطبيعه مثل الزيت مثل كل شيء بهالدنيا. طبيعه الارض موجوده عندنا بلبنان. اطيب حامض بيطلع كل شيء فواكه، كل شيء خضريات، كل شيء الله خلق لبنان جنة على الارض. هيدا ليموناده طازه هلا سخنه شم ريحتها كتير حلوه، خفيفه كتير، سكراتها خفيف. هيدا العدد ريحه الزست يعني ريحه البخار تبع القشره ولا اطيب من هيك. يعني بدها تكون عدل لا حامضه ولا حلوه. مهم كتير. تركتهم بالسياره ونزلت. دوق يا حياتي طازه. هلا هيدا للبيت ليموناده بيعطيكم اياها مع تلج، ونتلجها بنوصل على البيت عشيه وبنشرب دغري. هلا بنشربها على الطريق شوي كل ما بتذوب شوي كل ما بتشرب شوي هيك بسقعه. مشان هيك بتشيلها من على الطريق.
هالشي بيموت. مش إلك يا حبيبي، مش إلك، مش إلك. لحمة بندورة بيض بيموت. وإن شفتها وإن شفتها وإن شفتها يا سلم عليها يا هوا سلم عليها يا هوا واحكي لها قلبي هوا كان الهوى يحكي معي بطل يحكي الهوى سلم عليها سلم عليها سلم عليها يا هوا. قعدة مع الأصحاب لمشروع رح يفتح قريبا اسمه لو تريانجولو، يلي هو 10 اوض جيست هاوس، وبيستقبلوكم بيروقوكم بيغدوكم بيعشوكم اذا بدكم. فاميلي بزنس عائله. الاوض عم تخلص مشان هيك ما صورتهم. اون ذا واي كامينج سون، الله راد من هلا لاخر الشهر. فاذا عم تحضروا هذا الفيديو وعبالكم تحجزوا تنورين الفوقه لو تريانجولو وقريبا كثير. اكلاتهم كانوا طيبين، يعني الاكلات كانوا طيبين، البطيخه كانت منيحه. وليش معجوق حياتك؟ شو تغيروا؟ ماشي حياتك صعب بغير فيتاس، مش ضروري اوتوماتيك. من لقلوق على عقوره، مجد العقوره، بناخد شمال بنطلع على افقه، من افقه بنكفي صب امز، ميروبه، فريا. مشوار طويل بده ساعه بهالطريق على الشمال. حياتي على الشمال. يمين يمين دغري، ما بدنا جوجل مابس، هو هيك قال لي. يمين اذا هن عم بيطلعوا، انت شمالك.
هالاكسبو اسمها روتس اند وينجز، بتحكي عن عصافير والأرزة. عصافير يعني الحمام، عصافير السلام إذا بدك، يلي بيحملوا رسالة، وهي كتير بترمز للشو عم نعيشه اليوم، يلي هي المغتربين كيف عم بيسافروا عم بيتركوا الأرزة. وبس الحلو إنه عم جرب انظر لهالشغلة بطريقة مش متشائمة، لأنه من جوا أنا بقول في أمل مع المغتربين. هي هالعصافير بآخر يعني ما بعرف، كان في الفيلم اللي عملته يلي هو بيفسر شوي عن الاكزيبيشن. آخر شي العصافير بيتلاقوا وبيعملوا الأرزة. ما أنا بقول الأرزة شغلة أبعد وأكبر، يعني بدي أقول لبنان أكبر من شو هو جغرافياً، الأرزة أكبر من ما هي شو هي. وهالعصافير بياخدوها معهم وبيبعتوها مثل يعني لكولوم ميساجير مثل ما بيقولوا، بيبعتوها لكل بلدة اللي عنا. يعني أنا بالنسبة لي الأرزة رسالة. هولي عندهم قصة من وراهم، والقصة هي إنه أنا كأم عم بحضر حالي نفسياً بلكي لأنه ابني بكرة يسافر. واشتغلت على هالشغلة هي، يعني إذا بتلاحظ في شبه بيني وبينها. وهي مثل بالفيلم اللي كنت عم بحكي عنه، كنت قايلة دي كولومب أبيت ميغاب لي بلو بروفون، يعني في الحمام ساكن بقلب أحلامي بس من جوا السبكونشنس، يعني سبكونشنس. فيها الدبس، وكل منحوتة منهم بتمثل قصة شقفة من هالحلم، كأنه عم شوفها كذا شقفة من حلم، وبتمثل يعني انه في بهيدي هلا برجع بفرجيك بهديك بتشوف الأرزة بقلبها. يعني أول شيء هون بتبلش تتنقوز، بوحدة تانية بتشوف الأرزة والعصافير عم بيطيروا، هون بتبلش تشوف العصافير من برات راسي، بعدين بوحدة تانية بتشوف الأرزة والعصافير عم يطلعوا من جوا، وفي غيرهم أكبر بكتير بكتير هلا بفرجيك هون. خلص بتصير كأنك فيك تفوت على قلب راسي وتشوف العصافير وتشوف الأرزة، ويعني في كذا دايمنشن اخذته منه. والحلو فيها هيدي السبيشال فيها انه بس تشوفها من الوجه بتشوفها كأنه completely transparent، يعني كأنه منا مبينة، منا موجودة، وجودها مع انه هي وزنها اسم الله كتير يعني. من قدام بتشوفها very light، ومن هون بتشوفها بس اللايتنس بتكون through the doves. هيدي السكالتشر اسمها كلنا. كلنا يعني كلنا نحن وكلنا جميعا. هاي بالنسبة لي لأنه يعني بترمز للأرزة اللي بعتبرها مثل أب لإلنا كلنا. إذا بتلاحظ بهيدي الأرزة فيها كلها رموز للبنان. يعني عندك هون ناس من كل الأديان عم بتصلي، عندك هيدي بلكي من هالميل من هالميل، عندك هيدي بلكي هيدا عملتها بال 2018 بس بلكي كنت حاسه انه جاي الكريزه واصله كانت. هاي ترمز للحياه اللي عم نعيشها اليوم. بس الحلو انه كلنا سوا عم نعمل هالأرزة. إذا بتلاحظ بتصور مثلا عندك هون مثل تبع الشهداء، تمثال الشهداء، في كلها معمولة من سيمبلز للبنان. هيدي آخر قطعة عملتها قبل المعرض. حسيت لازم ارجع اعملها مثل هول الستوري اللي خبرتك عنهم بس على كبير وطورتها، لانه هون الأرزة بتصير يعني جزء من راسي، يعني انه راس من الراس، عم بقول راسي لانه هي اصلا راسي. الأرزة طالعه كليا. دايما عم نسمع صدى نحن وقربين عليها،
وهول العصافير طالعين بس بكل الدايركشنز. هون بتصير كومبليتلي بقلب راسي، يعني فيك اذا بدك فيك تقرب الكاميرا وتفوت لجوا. خلص هيدي صارت انفيتيشن للواحد يفوت ويحس، يعني هيدي انفيتيشن نحس. وبعدين مع هالامهات اللي عم بتودع اولادها، ومع كل عائله يلي عم تودع شخص. هون اتس كومبليتلي عملتها اكبر، لكأنه مثل واحد عم بيحطوا بارلور وعم بيصرخ وعم بده يعلي صوته على هالشغله اللي عم بتصير بصمت بكل عائله بلبنان. أنطوني هيدي اسمها ثورة 2019. هيدي المنحوتة في يعني كلها معمولة من ديتايات عن كتير قصص أثرت فينا بهالفترة يلي هي فترة الثورة. وهيدي حادثة وطنية، يعني ما فينا أنا كفنانة ما فيني أكون عم برسم شي تاني وهالشغلة هالقد مهمة بالنسبة لإلي يعني. هي كانت في فترة ثورة كانت بنص فني، وأنا بعدني بعتبر إنه الثورة بعدها شيء موجود. روتس أند وينجز. ليه روتس؟ روتس لأنه الأرزة هالشجرة وغاسين بروفوند، ووينجز لأنه العصافير هيدا التام تبعي. يعني هالكونتراست يلي بين يلي هو بيمثل ديلاما هلا عم بيعيشوا كل الشعب اللبناني، يلي هو جذور او وينجز سافر. من فيها الضياع، وانا هاي الشغله لانه ديلاما اشتغلت على حالي وانا من جوا لافهمها اكثر، يعني وشو عم بيصير وفوت بعقل هالعالم. وبقى بالنسبه لإلي مشان هيك رحت ادمجهم ببعضهم، انه العصافير والارزه فيهم يكونوا هن مع بعضهم، وانه الارزه شيء اكبر مثل ما كنت عم اقول لك، اكبر بكثير من بس هالشجره القاعده بالارض. هي رمز لكياننا كلبنانيه بناخده معنا وبنشتغل فيه. يعني هيدا معناتها انه لكل الدياسبورا اتس كايند اوف مسج لكل الدياسبورا، انه انتم حاملين بقلبكم الارزه، وانتم بس تجتمعوا وتكونوا مع بعضكم انتم اقوى كثير قويه، انتم بتعملوا الارزه. هيدي الفكره يعني هي لبنان مثل ما كنت عم اقول لك اكثر من جغرافيا شو هو وجود، يعني بالنسبه للارزه وجود. اوكي جايز، سو نحن فروزة رحنا لايف ايس كريم قدامكم على هالماشين. حنبلش منها هالبيس تبعنا. اتس لو ان فات لو ان شوجر، ما فيها مواد حافظه، بلس اتس جلوتين فري، فيها طعم فانيلا لايت. وات ايفر يو اد تو ات ويل بلند ان. في هيدا المنيو هو كومبينيشنز خالصين كثير طيبين، فيكم تنقوا منهم. ما عجبنا شيء يو كان ميك يور اون ميكس من يلي قدامكم على الديسبلاي. بلشت قصتها من زمان بسوق الاكل ستريت فود ماركت. من وقتها طوروا وكبروا من فرع واحد لليوم 3 فروع يمكن اكثر. لطعمه طيبه بالانسد اند اب سكيل. كانت من زمان بتحطوا شو ما كان كيف ما كان على بعضهم. هلا في ريل فليفرز
اختراعات هن عملوها مثل الروشيه هون شوكولا، الثلج اللي ما حسيت فيه ابدا، الايسنج اللي اختفى. فروزا از لبنان سبرايت. فروزا بيقدر يظهر على كل بلدان العالم، فروزا فيه يحمل اسم البراند كثير عالي. الباكجينج، البراندنج، الشباب عم تشتغل جوا، برافو فعلا برافو.